أعزائي المشاهدين، أهلا بكم في حلقة جديدة وقناة الأثري الكبير. طبعا هنتكلم النهاردة زي ما احنا قلنا في الحلقة الماضية عن حجر رشيد. طبعا واحنا عارفين ان حجر رشيد كان يبلغ طوله حوالي 113 سم وعرضه حوالي 75 سم وسمكه ربما يكون كان حوالي 27 أو 30 سم، وطبعا مهشم من الجوانب زي ما احنا شفنا، والجزء العلوي فيه برضه بعض الكسور. في الحقيقة أنه هو حجر رشيد دلوقتي موجود في المتحف البريطاني في لندن. طبعا قال إلى بريطانيا بعد يعني في قصة بتقول إن هو كان في صراع كان بين الاسطول الانجليزي والاسطول الفرنسي على السواحل المصريه، وطبعا عندما تغلب الاسطول البريطاني على الاسطول الفرنسي خدوا كل الاثار الموجوده اللي كانت معاهم، وكان من ضمن الاثار دي كان حجر رشيد. ولكن هناك بعد الاتفاقيه اللي حصلت بين فرنسا وبريطانيا طبعا قال الى بريطانيا، وهو دلوقتي محفوظ في المتحف البريطاني في لندن، لكن موجود منه كوبي او تقليد او نسخه مقلده منه موجوده بالمتحف المصري في القاهره، متحف التحرير، وطبعا لكن الاصل في المتحف البريطاني. طبعا بالنسبه لحجر رشيد احنا عارفين يعتبر من الاثار الهامه اللي عرفتنا تاريخ وحضاره واثار مصر القديمه، وفك رموزه بالطبع عرفنا ازاي نقرا الكلام الهيروغليفي، وازاي في الحقيقه ساعد وساهم في معرفه الحضاره المصريه القديمه، لان احنا قبل فك رموز حجر رشيد طبعا وقبل كده، او لو ما تمش يعني ازاحه ستار عن اللغه المصريه القديمه بالطبع ان كانت بقى عائق قدامنا، لان احنا دلوقتي بنعرف كل حاجه عن طريق القراءه او عن طريق لما نقرا ونترجم الهيروغليفي الموجود على الاثار، لان اجدادنا كتبوا كل حاجه عن حياتهم في جدران المعابد، جدران المقابر، على اللوحات، على التماثيل، على كل شيء. عشان كده كان موضوع حجر رشيد ده موضوع مهم جدا. حجر رشيد هو حجر مصنوع من البازلت الاسود، يعني تم تسميته بحجر رشيد لان وجد في منطقه رشيد، وتم اكتشافه في أيام الحملة الفرنسية لما كانت على مصر. تم اكتشافه يمكن سنة 1799 لما كانوا بيحفروا خندق حول منطقة سان جوليان في منطقة رشيد هناك. تم اكتشاف هذا الحجر، وكانت يعني المجموعة اللي كانت بتحفر بقيادة ضابط فرنسي اسمه بوشارد، وطبعا تم اكتشاف الحجر فطبعا اهتموا بيه. واحنا عارفين ان الفرنسيين كانوا بيهتموا بالحضاره المصريه، وحتى لما جت الحمله الفرنسيه على مصر كانت الحمله كما نعلم جميعا بتصطحب يعني مجموعه علماء في كل المجالات، ومنها طبعا الحضاره المصريه القديمه والاثار، واحنا عارفين سجلوا كتبوا كل حاجه عن اثار مصر ورسموا المعابد، عملوا حاجات كتير. فبدا الاهتمام بهذا الحجر طبعا يعني ما سابش كده، بدأ الاهتمام بهذا الحجر رشيد. طبعا تم كتابته في عصر الملك بطليموس الخامس، نص واحد مكتوب بلغتين، اللغة المصرية القديمة ممثلة في الخطين من فوق الهيروغليفي ثم الدمطيقي، ثم اليوناني القديم بالطبع ان لغة الناس اللي كانوا موجودين آنذاك، لأن حجر رشيد كتبوه كهنة منف، الكهنة في معبد منف كتبوه بيشكروا يعني النص بتاعه او قصه حجر رشيد او النص المكتوب بالثلاث خطوط الهيروغليفي ثم الدمطيقي ثم من تحت اليوناني القديم. تم كتابته زي ما انا قلت في عصر الملك بطليموس الخامس. تم كتابته عن طريق كبار كهنه منف للملك بمناسبه الذكرى الثانيه لتوليه العرش، عرش مصر. وطبعا كان النص بيقول ان يعني ان الكهنه طبعا بيعترفوا بفضل الملك على المعابد المصريه وعلى الكهنه واعفاء الكهنه والمعابد من الضرائب واغداقه عليهم بالاموال والحبوب وما الى ذلك، وبيشكروه في الاخر، بيشكروه طبعا على ما بذله بسبب يعني
ما فعله لرقي المعابد وتشييد المعابد ونهضة المعابد وإغداقه عليها وما إلى ذلك. يعني هذا يعني ده النص المكتوب، وتم كتابته طبعا بالثلاث خطوط. اللغة المصرية القديمة ممثلة في خطين، الهيروغليفي وهو الذي كان يعتبر اللغة المقدسة كما نعلم جميعا. اللغة المصرية القديمة الخط الهيروغليفي فيها طبعا بالطبع ان كان يعتبر هي الخط المقدس عند المصريين القدماء، ثم الخط الديموطيقي بعد كده اللي كان يعني لغة العصر في الوقت ده وفي العصر المتأخر وما تلاه من العصر اليوناني الروماني. وأما الخط الثالث أو اللغة الثانية طبعا اليوناني القديم اللي هو لغة الملوك اليونان، لأن احنا عارفين زي ما أنا قلت تم كتابته في العصر اليوناني الروماني في عصر الملك بطليموس الخامس. طبعا لما تم اكتشاف حجر رشيد زي ما احنا شايفين قدامنا في الصورة، حجر رشيد مكون من 3 خطوط زي ما احنا شايفين اهو. الخط الهيروغليفي ده من فوق مهشم على الجوانب بعض الشيء، وده كان عائق احيانا للعلماء لان بعض التهشيم فيه يعني ما كانش يعني كان صعب عليهم في الدراسة شوية. وطبعا ده الخط الديموطيقي، وطبعا في الأسفل الخط اليوناني القديم. العلماء في الحقيقة وليس الفرنسي فقط، يعني كثير من العلماء الأوروبيين عكفوا على دراسة هذا الحجر، وطبعا يعني تم إعطاء مجال واسع لكثير من العلماء لمناقشة الموضوع، لأن طبعا بعض العلماء قدر يترجم الخط اليوناني القديم وتوصلوا إليه، فبالطبع إن كان يعني في حاجة من الشك. ليه إحنا بنقول إن حجر رشيد هو اللي لفت النظر؟ لأن كان مكتوب زي ما أنا قلت ب3 خطوط، وكان اللغة اليونانية من تحت، فبالطبع دي أثارت أو حطت الأنظار أو بدأت الناس تركز في هذا الموضوع وهذا الحجر ازاي مكتوب. يعني بيقروا مكتوب خط هيروغليفي ثم ديموطيقي ثم يوناني. طبعا بالطبع عرفوا اليوناني زي ما انا قلت. بدأ الاهتمام من هذا الموضوع، بدأ الاهتمام بموضوع حجر رشيد، وبدأ العلماء من كل أنحاء أوروبا يعكفوا على دراسة هذا الحجر. طبعا يعني ساعدهم في ذلك معرفتهم باللغة اليونانية القديمة، وتم ترجمة النص اللي أنا قلته من شوية. وبعد كده طبعا جه كتير من العلماء في الحقيقة، وكان يعني أكربليد يمكن السويدي ده كان دبلوماسي سويدي كان مهتم باللغات القديمة، يمكن ده كان من الناس اللي توصلوا عملوا كتير في موضوع حجر رشيد يعني، واستفاد من العلماء اللي سبقوه، وعرف ان يعني عرف الراجل ده ان الخراطيش او الدوائر البيضاويه اللي جوه، لان احنا عارفين ان اسماء الملوك كانت في اللغه الهيروغليفيه تكتب داخل خراطيش، يعني زي مستطيل مدور كده ومربوط على احد الجوانب، ده يسمى الخرطوش، كانت تكتب فيه اسماء الملوك. عرف ان بعض الحروف وبدا يتوصل الى نتيجه كبيره في الحقيقه هذا الرجل. برضه من العلماء اللي سبقوا شامبليون وكان لهم باع طويل الانجليزي توماس يونغ، ده عمل محاولات كتيره ايضا في فك رموز حجر رشيد، وعرف يقارن اليوناني بالحروف الهيروغليفيه، لان توصلوا العلماء في ذلك الوقت الى ان اسماء الملوك مكتوبه في داخل هذه الخراطيش، فبالطبع اسم الملك عرفوا يقروه باليوناني، فبالطبع عرفوا ان هو الملك بطليموس في الخرطوش الهيروغليفي، فبداوا يقارنوا الحروف، يعني الحرف ده هو يساوي ده، الحرف ده، يمكن مقارنه الحروف او الاهتمام بالحروف زي ما احنا شايفين قدامنا كده يمكن هي اللي وصلت لفك رموز حجر رشيد. طبعا استمر الموضوع الى ان جاء الفرنسي شامبليون. شامبليون ولد سنه 1790، ومنذ صغره كان يهتم بالطبع بلغات العالم القديمه، وكان بيدرس اللغه اليونانيه القديمه، وكان مطلع منذ صغره، يعني منذ ان تم يمكن 10 سنوات، وكان مهتم بلغات العالم القديمه. وشامبليون لما كبر اتاحت له الفرصه يعني التعرف على كثير من اثار مصر، وبدا
يعرف الدراسات اللي كانت قبله لحجر رشيد، وبدأ يطلب ان هو يكمل او يواصل فك رموز حجر رشيد او دراسة هذا الأثر. طبعا تم السماح له، وبدأ شامبليون يستفيد من الدراسات السابقة. يعني يمكن كتير من اللي سبقوه بقى قاعد يجيب الحاجات اللي عملوها، وازاي توصلوا الى الحروف، وازاي توصلوا الى اسماء الملوك، وعرف ان اسم الملك بطليموس هنا بالهيروغليفي كليوباترا. بدا يوصل وعرف الخراطيش مكتوبه فيها اسماء الملوك، فبدا يقارن ويستفيد مما فعله زملائه قبل ذلك، وبدا يقارن. وشامبليون في الحقيقه يمكن كان ادرى بكثير مما سبقوه، حيث أن كانت له دراية بلغات العالم القديمة، وكان بيحاول في اللغة المصرية القديمة يحاول يحلها، وبدأ يدرس حتى اللغة القبطية. استمر شامبليون يمكن فترة طويلة، ما يقرب من 20 سنة، ده غير السنوات اللي كان قبليه الناس يعني عكف على دراسة هذا الحجر. يعني الموضوع ما كانش سهل على هؤلاء العلماء في الحقيقة. شامبليون قعد يشوف الحروف كانت ازاي، وقعد يقارن عملية الحروف، وبدأ يتعلم بعض اللغات اللي ممكن تساعده في حل رموز حجر رشيد. مثلا تعلم شامبليون، كان عنده هواية في تعليم اللغات بتاعت الناس التاني، تعلم اللغة العربية، تعلم اللغة الكلدانية، تعلم اللغة الكوشية، تعلم اللغة الفارسية، تعلم لغات كتير. بعد كده بدأ يشوف اللغة القبطية اللي هي ممكن تكون قريبة من الديموطيقي، بدأ في حاجات كتير في الحقيقة، كل ده علشان يعرف الحروف الهيروغليفية بتبقى ازاي. طبعا واللي ساعده على ذلك الدراسات اللي كانت قبليه، واللي ساعده أيضا موضوع اللي هو معرفته باللغة اليونانية، لأن عرف أن أسماء الملوك لا تتغير في كل اللغات. يعني مثلا لو الواحد اسمه مثلا محمد، بيبقى يكتب بالعربي محمد، بالانجليزي محمد، وهكذا، يعني بالفرنساوي وهكذا. فاعتمد على ان الاسماء لا تتغير كثيرا، فبدا يقارن الحروف، يعني يعرف ان الحرف ده هو ده والحرف ده هو ده، وبدا يتعلم اللغات والصوتيات بتاعت اللغه الهيروغليفيه، وعرف ان او استنتج ان اللغه الهيروغليفيه هي يعني لغة صوتية ورمزية في آن واحد. يمكن كان هو اللي توصل إلى هذه النتيجة، وبدأ يعرف ينطقها إزاي، بدأ ينطق الصوتي إزاي، وبدأ يعرف الرمزي إزاي. زي ما أنا قلت، الأبحاث دي أو بحث شامبليون استمر ما يقرب من 20 سنة بل يزيد، إلى أن طبعا توصل إلى فك الرموز وعرف معظم الحروف، وبدأ يجيب ساعده في ذلك إنه هو بدأ يجيب بعض، يعني توصل إلى في بحث عمله عن مسلة كانت فيها اسم أحد البطالمة برضه بطليموس واسم كليوباترا، وبدأ يقارن بعيد عن حجر رشيد، وبدأ يقارن الأسماء، ولقي يمكن النص كان مكتوب عندهم ساعتها على المسلة دي، بدأ يعرف فعلا وتأكد أنه هو توصل إلى فك رموز هذا الحجر، وبدأ يعرف طبعا الحرف ده يساوي ايه، والحرف ده يساوي ايه، والحرف ده يساوي ايه، وبدأنا نعرف اللغة المصرية القديمة وطبعا بخطيها، وبدأ يعرف العالم كله. يعني نتيجة هذا البحث تم نشره في العالم كله. كانت في الحقيقة حاجة كبيرة ان تتعرف اللغة المصرية القديمة، لان كان حتى ذلك الوقت ما كانش حد يعرف الكلام المكتوب على الآثار المصرية، وما كانش حد يعرف يعني ايه الكلام ده، وكانت الناس تاخدها كده اي حاجة. لكن طبعا منذ ذلك الحين وبدأت انظار العالم كله تتجه الى الآثار المصرية والحضارة المصرية. فك رموز حجر رشيد ساعد على نهضة الحضارة المصرية واهتمام العالم كله بالحضارة المصرية، لاني انا لما اعرف لغة معينة بالطبع اني اشوف الابحاث كلها، بالطبع اني نعرف كل حاجة عن هذه الحضارة، وخاصة ان الحضارة المصرية زي ما احنا قلنا قبل كده ابهرت العالم. ما فيش حضارة في العالم كله زي الحضارة المصرية، فيش تماثيل زي التماثيل المصرية، فيش معابد زي المعابد المصرية. اي نعم احنا عارفين ان هناك حضارات يعني عصرت الحضارة المصرية، مثلا حضارة الشرق زي حضارة العراق، حضارة بلاد الشام، حضارة ايران، يعني حضارات كتير عصرت الحضارة المصرية القديمة. لكن بالطبع في العالم كله الحضارة المصرية المميزة
دونا عن كل حضارات العالم القديم والعالم كله يعرفها، لأن هذه الحضارة بنيت عن حب وإتقان، وبدأت الناس تعرف وتهتم بالحضارة المصرية القديمة منذ ذلك التاريخ، وبدأنا نهتم بالحضارة المصرية، وبدأت الأبحاث وبدأت البعثات، وبدأنا نقرأ الكلام المكتوب هنا والكلام المكتوب هنا، ونعرف من خلال الكلام المكتوب ده اللي هنا واللي هنا، وبدأنا نعرف الحضارة المصرية القديمة. وكان الكلام ده يرجع الفضل فيه فعلا إلى شامبليون اللي هو فك رموز حجر رشيد، وأتم مسيرة كل من سبقوه وتوصل إلى فك رموز هذا الحجر. هنتكلم في الحلقة القادمة إن شاء الله عن تاريخ عصور ما قبل التاريخ. هناخد حلقة عن تاريخ هذه الفترة، عصور ما قبل التاريخ وحضارات ما قبل التاريخ، مثل حضارة نقادة الأولى والثانية والثالثة، وحضارة مريم بني سلامة، حضارة البداري، حضارة العمرة، يعني كتير من الحضارات. هنسرد الأول في الحلقة القادمة إن شاء الله تاريخ هذه الفترة اللي احنا ما نعرفش طبعا يمكن بدايتها كانت امتى، يمكن بدايتها تمتد إلى مش زي ما بيقولوا الحضارة المصرية حضارة 7000 سنة، لا، أنا من وجهة نظري إن هذه الفترة يعني تستمر إلى حوالي أكثر من 14000 سنة قبل الميلاد. لكن طبعا هنشوف في تاريخ حضارات ما قبل التاريخ، هنشوف الكلام ده كله في الحلقة الجاية إن شاء الله، ثم بعد كده نشوف أهم الآثار اللي بترجع إلى فترة عصور ما قبل التاريخ.